مرحبا بالكل، كيفكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا تمام. فيديو اليوم رح يكون فيديو عن ماذا يوجد في جوالي. اول فيديو عملته اللي هو عن ماذا يوجد في جوالي كان هالحكي يمكن قبل سنة، والفيديو اجى عليه كتير اقبال وكتير ناس حبته وكتير ناس عجبتها البرامج اللي كانت موجودة عندي واستفادت منها كمان. من هذاك الوقت لهذا الوقت وانتم كتير بتطلبوا مني هذا الفيديو، فبفيديو اليوم حبيت انه اخيرا اعمل فيديو جديد عن ماذا يوجد في جوالي. وراح افرجيكم شو هي البرامج اللي بستخدمها، وبرامج في برامج كتير حلوه، وكمان طريقه ترتيبي للايفون، لانه انا من الناس اللي كتير بتحب انه تنظم الايفون من جوا، ما بعرف ليش، شغله كتير غريبه فيها. اذا انتم حابين او مهتمين بهالموضوع بليز تابعوا الفيديو للنهايه، واذا انتم مو مشتركين في القناه شو بتستنوا؟ يعني كتير سهله، بس اكبسوا على زر الاشتراك الاحمر، اكبسوا هيك وخليه يصير لونه رمادي او سكني، وبعدين خلص بتكونوا خلص انضميتوا لعائلتنا، ما في اسهل من هيك. وهيك راح تضمنوا انه الفيديوهات الجايه ما راح تروح عليكم. وخلينا هلا نبدا بالفيديو. هذا هو التليفون اللي عندي، هو تليفون ايفون 7 بلس وباللون الروز جولد او اللون الزهري. انا حاطه عليه هذا الكيس اللي جاي على شكل رخام، بس بنفس الوقت فيه لمعه، ما بعرف اذا بتبين عندكم، بس في هيك لمعه مثل لمعه القصدير تقريبا، بنفس لون التليفون اللي هو اللون الزهري اللي هون. كمان حطيت له هي القطعه اللي جايه على نفس لون التليفون عشان امسك التليفون من دون ما يوقع من عندي. وهيك هي خلفيه الشاشه اول ما بفتحها هي مسكره، حتى خلفيه كمان رخام ما بين لون ازرق او رمادي على لون زهر كمان. ولما بفتح التليفون حاطه هي الخلفيه اللي كتير كمان كتير ناعمة وبسيطة، وأنا بحب إنه الصورة تكون مبينة بخلفية التليفون، ما تكون مغطاية بالبرامج. مشان هيك أنا بنظم تليفوني أو برتبه على هالأساس. برتب البرامج اللي عندي بس صفين. أول صفحة فيها البرامج اللي كتير أساسية. البرنامج الأول الموجود هون اسمه سيف تريك. هذا البرنامج فكرته كتير غريبة وحلوة، هو بيشتغل بس بأمريكا، بس الفكرة هي إنه إذا أنت مرات يعني بتحسي حالك بخطر أو في مشكلة صارت معك لا سمح الله، بدل ما انه تتصلي بالشرطة، يعني هو اكيد لازم تتصلي بالشرطة، بس اذا لقيتي حالك بموقف انه ما بتقدري فيها تتصلي بالشرطة، ممكن انه تكبسي على هي الكبسة الزرقاء. انا ما رح اكبس عليها هلا، بس اذا كبستي عليها هالشي معناته انه انت بخطر. فاصحاب البرنامج، الناس المسؤولين ورا البرنامج، رح على طول ياخذوا معلوماتك واللوكيشن اللي انت فيه او الموقع اللي انت موجودة فيه، ورح يبعتوه للشرطة، والشرطة رح تيجي لعندك عشان تساعدك. طبعا اذا يعني انت كبستي عليه وتركتيه بعدين حسيتي حالك انه صرتي بامان، رح يطلع لك شاشة انه تحطي الرمز السري تبعك، والرمز السري هذا مدته بس 10 ثواني. عندك 10 ثواني قبل ما البرنامج يبلغ الشرطة عشان تيجي تنقذك. البرنامج اللي بعده اللي هو عندي الكالندر او التقويم، حاطه التقويم عشان اعرف التاريخ واليوم، وبعدين بيجي الطقس عشان اعرف الطقس اللي حوالينا، وبعدين تجي الصور والكاميرا والساعة، واخر شيء اللي هو برنامج الميل او البريد. عندي كتير رسائل بريد مثل ما شايفين. أنا كتير سيئة بقراءة الرسائل، بس بحاول على قد ما بقدر إنه أقرأها. وهي أول صفحة مثل ما قلت لكم فيها شغلات كتير أساسية ومهمة كمان. بالنسبة لتحت فعندي كمان التليفون، المسجات، والسفاري اللي هو المتصفح تبع الإنترنت، واليوتيوب أكيد لأنه أنا ما بستغني عن اليوتيوب، يعني اليوتيوب هو عشقي فلازم يكون موجود عندي هون في الأساسيات. بالنسبة للصفحة الثانية فأنا منظمة البرامج في فولدرات أو ملفات، وكل فولدر مسميه اسم. اول فولدر عندي اللي هو فولدر السوشيال او مواقع التواصل الاجتماعي. عندي اول شيء الانستغرام، هذا هو حسابي في الانستغرام، اذا بتحبوا تتابعوني راح اترك لكم اسم الانستغرام تبعي هون. البرنامج اللي بعده عندي برنامج الواتساب. سناب شات كمان اذا انتم مو متابعين على سناب شات راح اترك لكم اسمي هون. وبعدين في عندي برنامج التويتر، كثير صايره بحب انه اتفاعل معكم في التويتر واكتب لكم شغلات هيك بتصير بيومي، او اسالكم اسئله مثل ما هون في استفتاء، فاذا انتم مو متابعيني بتمنى انه تتابعوني. بعدين في عندي هذا البرنامج اللي هو استوديو. هذا البرنامج لازم تقريبا كل يوتيوبر عنده اياه في التليفون. ممكن تشوفوا فيه احصائيات اليوتيوب، التعليقات، المشاهدات، كل شيء بخص اليوتيوب وقناة اليوتيوب بيكون موجود بهذا البرنامج. الفيسبوك، وانا بصراحة ابدا ما بستخدم الفيسبوك، بس عاملة هي الصفحة
الشخصية اللي فيها العيلة وهيك، عشان أعمل صفحة أتواصل فيها معكم على الفيسبوك. لهيك أنا عندي هذا البرنامج، لأنه بخليني أتحكم بصفحة الفيسبوك اللي بتواصل فيها معكم. ماسنجر، هذا البرنامج كمان تابع للفيسبوك مشان أقرأ الرسائل. والبرنامج اللي بعده برنامج بنترست. طبعا بنترست من أجمل البرامج اللي أنا كتير بحبها ومدمنة عليها. وبعدين في عندي برنامج التليجرام، كمان هذا برنامج للتواصل، تقريبا هو أكتر شيء للبزنس. وبعدين في عندي برنامج سكايب اللي ابدا ما بستخدمه، بس مرات يعني شركات او شغلات يعني بتطلب مني انه نحكي في السكايب، لهيك انا عندي برنامج سكايب. واخر شيء في عندي برنامج فينبت، وهذا فينبت كمان للشغل، لليوتيوب، للشركات وهيك اشياء. الملف اللي بعده هو ملف اسمه edit، او يعني للتعديل. انا جامعه فيه كل البرامج اللي بتساعدني عشان اعدل صور او فيديوهات او اي كان. اول برنامج عندي فيستون، اكيد هذا البرنامج غني عن التعريف، على ما اعتقد انه هو بفلوس، انا مو متذكره لانه من قبل ما ينشهر هذا البرنامج وانا عندي اياه. البرنامج هذا كتير حلو، ممكن انه تبيض الصوره، ممكن انه اذا في عندك حبه او شغله ممكن تخفيها بالصوره، يعني تقريبا مثل الفوتوشوب بس للتليفون. اما البرنامج اللي بعده فهو برنامج فيسكو، هذا البرنامج فيه تأثيرات او الوان ممكن تحطيها على الصوره مشان تعطي ثيم معين للصوره. اما هذا البرنامج اسمه هذا البرنامج ممكن انه تخططي فيه شو الصور اللي بدك تنزليها لبعدين في الانستغرام مشان تعرفي بالضبط وين تحط الصور. والبرنامج اللي بعده اسمه فونتو، هذا البرنامج بستخدمه اذا بدي احط خط على الصوره او بدي اكتب كتابه على الصوره. الخطوط اللي موجوده جوا كتير حلوه. هذا البرنامج كتير حلو للناس اللي عندها كتير صور وسيلفيز على التليفون، وهي الصور دائما بتاخد حيز او مساحه بذاكره التليفون، ففيك تستخدمي هذا البرنامج. برنامج كتير حلو، بتقدري انه تسيفي كل الصور، يعني هو اوتوماتيكلي اول ما تدخلي راح يسيف او يعمل باك اب لكل الصور الموجوده عندك بملف الصور. ولما يحمل كل الصور فيك انه تحذف الصور الموجوده على جهازك، بس راح تكون الصور اللي حذفتيها موجوده هون، فيعني راح توفري كتير مساحه في التليفون. اما هذا البرنامج فهو كمان برنامج للافكتات، انا بصراحه زمان ما استخدمته، اسمه افتر لايت. وفي برنامج كمان فيدد فيه افكتات وانا ما بستخدمه كتير، وكاميرا بلس كمان ما بستخدمه كتير. وفي برنامج اسمه انستا سايز، يعني مرات بستخدم التأثيرات اللي فيه. هذا البرنامج اسمه ايموجي، كثير حلو هذا البرنامج لانه ممكن انه تحطي صورتك وبعدين لما تحملي صورتك ممكن انه تستخدمي الايموجيز الموجودين هون عشان الصورة تتحرك او وجهك يتحرك، بيطلع شكلك كثير بضحك. يعني اذا بتحبي تعملي حركة غريبة بالصور اللي عندك جربي هذا البرنامج. يونيكورن. كمان في عندي برنامج سناب سيد وبرنامج دارك روم، هدول البرنامجين كمان فيه افكتات والوان وتاثيرات يعني تحطيها على الصور. هذا البرنامج اسمه بلانولي، هذا البرنامج نفس فكره برنامج كمان ممكن انه تخططي للصور اللي ممكن تنزليها لقدام في الانستغرام. وكمان هذا البرنامج نفس الشيء، بس عم بحاول اشوف اي برنامج احسن البرامج هدول عشان احتفظ بواحد بس والباقي خلص احذفه. والملف اللي بعده ملف اسمه listen او استمع، حاطه فيه البرامج تبعت الموسيقى. عندي برنامج سبوتيفاي، عندي برنامج انغامي، عندي برنامج تون لين. يمكن هذا البرنامج عشان اسمع راديو معين، ممكن انه احط اسم القناه واسمع الراديو. وهذا برنامج اسمه شازام، سمعتي شي موسيقى وحابه تعرفي شو اسمها ممكن تشغليه وهو رح يسمع وبعدين رح يحكي لك الاسم واسم المغني كمان. الملف اللي بعده ملف اسمه health او للصحة. اول برنامجين عندي هم برنامج خاص بالاشي اللي بيجينا دايما كل شهر، لازم نشرب كتير مي باليوم، وانا كتير بنسى انه اشرب مي وكمان ما بحب طعم المي، لهيك عم بحاول انه اشرب مي على قد ما بقدر، ولهيك نزلت هذا البرنامج. الفكرة تاعته انه بتزرعي نبتة والنبتة هاي لازم تسقيها باليوم. يعني أنا بالنسبة لإلي بشرب 4 إزازات باليوم، أنا لهلا شاربة 3 إزازات بس نسيت يعني إنه أحط المعلومات هاي. لما بشرب بكبس على هاي وبحكي إنه أنا شربت، فالنبتة هي بتضلها عايشة. إذا ما شربتيها بتموت ولازم ترجعي تزرعي نبتة من أول وجديد. البرنامج اللي بعده هو برنامج للنوم أو عشان تكوني مسترخية يعني بشكل عام، اسمه ريلاكس ميلوديز. هذا البرنامج ممكن أنه تسمعي موسيقى أو مو بس موسيقى، يعني أصوات طبيعة مثل المطر. الحلو فيه أنه ممكن أنه تدمجي أكثر من صوت سوا، يعني مثلا إذا حطيت صوت
مطر، ممكن انه احط معه صوت النهر، هيك الصوتين بيندمجوا سوا. وممكن احط كمان صوت بيطلع لي 4 اصوات كمان. اما البرنامج اللي بعده برنامج استكشاف جديد وانا كتير حبيته. انا باخر فتره انا بحاول انه شوي التزم بالرياضه واكون اكتف اكثر. هذا البرنامج ممكن تدخلي وراح يحكي معك كمبيوتر مو شخص عن جد، راح يحكي لك شو الشغلات اللي عملتيها، مثلا التمارين الرياضيه. طبعا كل البيانات بيجيبها من التليفون، لانه التليفون فيه خاصيه انه يقرا كم خطوه بتمشي في اليوم وبكم الكالوريز اللي بتحرقيها وهيك. فهو بيقرا هي البيانات وبيحكي لك اذا عملتي منيح او لا، اذا بدك تشتغلي على حالك اكثر او لا، وانت تصيري تجاوبيه من هون. البرنامج اللي بعده Activity، هذا بيجي مع التليفون نفسه. هذا هو البرنامج اللي بيحسب إذا أنت عملتي تمارين رياضية أو الخطوات اللي مشيتيها، أو مثلا عدد الساعات اللي كنتي واقفة فيها أو عدد الساعات اللي كنتي قاعدة فيها في اليوم. وكمان هذا البرنامج اسمه Health، هو موجود في التليفون نفسه، يعني أنا ما نزلته. كمان بيحسب شغلات بخصوص الهيلث والكالوريز وهالأشياء. أما بالنسبة للبرنامج اللي بعده فهو برنامج MyFitnessPal. هذا برنامج كتير معروف عشان تحسب الكالوريز تاعتك. البرنامج اللي بعده هو برنامج اسمه My Plate، يعني صحني. هذا برنامج كمان كتير حلو، ممكن انه تحطي فيه قديش بتشربي مي. كمان بيحسب الكالوريز اللي بتحرقيها باليوم. انا اليوم بالمره ما تحركت لهيك ما في اي كالوريز انحرقت. كمان شوي بدي اروح العب رياضه ونضبط هذا الموضوع اللي هون. ممكن تحطي كمان وزنك. والشيء الحلو كمان انه ممكن تروحي هون على الكوميونتي، تلاقي في ناس كمان نفس الشيء بتشاركك بنفس النظام اللي انت ماشيه فيه، اللي هو سواء لخساره الوزن او لزياده الوزن. ناس كتير بتسال اسئله وناس بتجاوب على بعض. والملف اللي بعده هو ملف للتعليم. هذا الملف حاطه فيه البرامج اللي فيها اللي بتعطيكي، ممكن تعطيكي معلومه قيمه او تعلمك شغله جديده بالحياه. اول شيء عندي طبعا برنامج المفضل اللي سبق وذكرته بفيديو ماذا يوجد في جوالي. كتير ناس حبت هذا البرنامج ونزلته. اذا ما شفتوا هذاك الفيديو فهذا البرنامج هو دولينجو، بيعلمك اللغات. اذا حابه انه تتعلمي لغه تانية فيكي تتعلمي اللغه الانجليزيه طبعا على هذا البرنامج كمان. انا بالنسبه لإلي عم بحاول لهلا انه اتعلم اللغه التركيه. كل فتره بتاخذي امتحان بيسالك عن كل الشغلات اللي تعلمتيها قبل. وشكل البرنامج كتير حلو والوانه كتير حلوه وبتفتح النفس انه الواحد يتعلم. البرنامج اللي بعده كمان هو من نفس الشركه اللي هي شركه دولينجو، اسمه تايني كاردز. هذا البرنامج كمان شكله حلو وفكرته حلوه، ممكن تستخدميها للاولاد الصغار لانه في معلومات كتير يعني سهله موجوده بهذا البرنامج. وكمان فيك تستخدميه لإلك، يعني اذا حابه تضيفي او تقوي معلوماتك بشيء معين. يعني مثلا اذا حابه تتعلمي اكثر عن اعلام الولايات المتحده، او مثلا تكتبي بالياباني، مثلا هون فيك تتعلمي عن اسماء عظام الجمجمه بالانجليزي. طبعا البرنامج كتير حلو وفيه كتير معلومات حلوه ومفيده. البرنامج اللي بعده هو برنامج كمان لتعليم اللغات. بهذا البرنامج انا بحاول انه اتعلم اللغه الفرنسيه. طبعا اللغه الفرنسيه انا صفر فيها، بالمره ما بعرف اي شيء فيها. تعلمت يمكن بس درس واحد وبصراحه نسيته، يعني لازم ارجع من اول وجديد، بس فكرته كمان حلوه. البرنامج اللي بعده كمان لتعليم اللغات هو برنامج لتعليم اللغه الصينيه. انا بصراحه مو كتير مهتمه يعني انه اتعلم اللغه الصينيه، بس شكل البرنامج وشكله كمان من جوا كتير حلو، خلاني كتير حابه انه اتعلم اللغه الصينيه. بس حلو الواحد انه باوقات فراغه يتعلم معلومه جديده، يفتح برنامج يتعلم ولو كلمه واحده جديده باليوم. البرنامج اللي بعده هو برنامج بفيد للرياضيات. اللي بيعملوا انه بتاخدي صوره لاي معادله رياضيه انت عندك على الدفتر، سواء كتابه او مكتوبه او مطبوعه يعني بالكمبيوتر. ممكن تستخدمي هذا البرنامج تصوري المعادله الرياضيه وهو راح يحلها لإلك، ويحلها لإلك يمكن بالخطوات كمان، يعني مو على طول يعطيك النتيجه النهائيه. فبرنامج كتير بخوف بصراحه، يعني ما بعرف اذا برنامج مفيد او لا. يا اما تستخدميه بطريقه صح يا اما تستخدميه بطريقه راح تضرك، فانتبهوا انتوا عم تستخدموا هذا البرنامج. البرنامج اللي بعده اذا انتم كنتوا من الناس اللي بتحبوا قراءة الكتب بس ما في عندكم وقت، ممكن انه تستخدموا هذا البرنامج مشان تسمعوا لكتاب معين. يعني فيكم تحطوا سماعات التليفون وتسمعوا لكتاب معين وانتم مثلا عم تلعبوا تمارين رياضية، او انتم مثلا بالسيارة او باي مكان كان. البرنامج اللي بعده برنامج معروف اسمه Goodreads، عشان تعرفوا تقييمات الكتب قبل ما تقرأوها. البرنامج اللي بعده انا بصراحة ما بعرف ليش عندي، لانه
انا صوتي كتير بشع، بس حبيت فكرة البرنامج. الناس اللي حابة انه تطور او تحسن من النوتات اللي موجودة بصوتها، يعني الناس اللي بتغني او صوتها حلو ممكن تستخدم هذا البرنامج، حيعطيها مثل تمارين للصوت وللأحبال الصوتية. وآخر برنامج هو برنامج ترانزليت، أكيد معروف عشان تغيري أو تعرفي معنى كلمة بلغة تانية. الملف اللي بعده هو ملف للتسوق، حاطة فيه كل البرامج اللي بتساعدني بالتسوق، مثل ستاربكس، مثل بوشمارك. هذا برنامج كتير حلو عشان تشتري أو تبيعي أغراضك. فيك تشتري أشياء مستعملة من ناس معينة. هذا البرنامج فيكي انه تدوري على مطاعم او شغلات حواليك بالمنطقة اللي حواليكي عشان تعرفي تقييم الناس لإلها وتشوفي اذا هذا المكان منيح او لا. هات ليست، هذا البرنامج للطيران عشان تلقي تيكيتات طيران بسعر ارخص وفنادق وهيك شغلات. هذا البرنامج هو اسمه AMC للسينما اللي موجودة عنا. وكمان هذا البرنامج اسمه كارتويل لتارجت. كمان ممكن انه الاقي فيه خصومات وكوبونات. هدول البرامج الثلاثة كمان للخصومات والكوبونات. كمان هذا نفس الشيء برنامج الكوبونات، وهذا برنامج لشركة التليفون اللي انا مشتركة معها. الملف اللي بعده هو ملف الفلوس. بهذا الملف حاطة فيه حساباتي في البنك. الملف الاخير اللي هو ملف العشوائيات، ممكن نحكي فيه كتير شغلات عشوائية. اول شغلة برنامج جوجل كالندر، هذا البرنامج بحط فيه كل تخطيطاتي للتصوير، يعني امتى بدي اصور، امتى بدي اعمل اديت وهي الاشياء. هذا برنامج كتير حلو للمطبخ وممكن تشاركيه مع عائلتك. يعني مثلا اذا كان ناقصكم بالمطبخ حليب، خلصتوا حليب، ممكن تكتبوا بهي القائمة انه احنا خلصنا حليب. واذا كان مثلا ابوكي او اخوكي او اي حدا يعني عنده نفس هذا البرنامج، اذا فتحه رح يعرف انه ما في بالبيت حليب، فلما يروح على السوق رح يشتري حليب وما رح ينسى انه يجيب الحليب. البرنامج اللي بعده برنامج اسمه سكان حلال، فيكي انه تاخدي صورة للباركود اللي للشغلة اللي بدك تاكليها، ورح يحكي لك اذا هي الشغلة حلال او حرام او فيها او مشكوك فيها. برنامج كيب سيف، تقدر تحتفظي بصور وفيديوهات خاصة، ففيك تحطي صور كتير مهمة وفيديوهات كتير مهمة بهذا البرنامج وتسكري عليها. لازم الا تدخلي رمز سري قبل لا تفوتي البرنامج. اني دو ممكن انه تكتبي فيه شو الشغلات اللي حابة تعمليها في اليوم، وبعدين تشيكي عليها وتحكي مثلا انه انا عملت هاي الشيء. مثلا انا كنت كاتبة انه بدي انظف غرفتي، كاتبة انه بدي اشيك الايميلات، وكاتبة انه اعمل ورك اوت لمدة ساعة، وكمان انه اصور. فانا خلصت من تنظيف الغرفة لهيك شطبت هذا الاوبشن، وكمان شيكت الايميلات، فهيني شطبت الايميلات. وضايل عندي بس الورك اوت، يعني انه اروح هلا اعمل اكسرسايز لمدة ساعة وبكون خلصت كل الشغلات اللي حابة انه اعملها بيومي. البرنامج اللي بعده هو برنامج لخلفيات التليفون، فيه صور كتير الكواليتي تاعتها كتير حلوة ومرتبة. ماي ميديا، هذا البرنامج كتير بيساعدني عشان انزل فيديوهات مثلا من الفيسبوك او من اي برنامج تاني على تليفوني. كل اللي بعمله انه بس بدخل على هذا البرنامج، بعدين بفتح موقع اسمه savefrom.net وبس بحط رابط الفيديو هون ورح ينزل الفيديو عندي بهذا الملف. وبعدين بس ينزل عندي بهذا الملف ممكن انه انزله على ملف الصور اللي موجود بالتليفون، وهيك بيكون خلصنا الصفحة الثانية من الايفون. اخر صفحة موجودة في الايفون هذا الملف حاطه فيه كل البرامج اللي بتيجي بالتليفون، اب ستور اللي ممكن انزل فيه البرامج. والملف اللي بعده ملف اسمه اكسبلور، يعني اكتشف. بهذا الملف انا حاطه شغلات او برامج بتساعدني بالسيارة، مثل برنامج المابس عشان اعرف الطريق، وكمان برنامج ويز، هذا برنامج كمان مثل برنامج مابس. بعدين بيجي برنامج ليفت وبرنامج اوبر، هدول البرنامجين ممكن انه استخدمهم مشان يجيلي السايق للبيت او للمكان اللي انا فيه وياخدني لمكان تاني. اخر برنامجين موجودين هون ما بستخدمهم كتير، بس الحلو فيهم انه ممكن يفرجيكي اماكن طبيعية او اماكن ممكن انه تروحي تمشي فيها، او اماكن ممكن تتسلقي جبال او شغلات مثل هيك طبيعية قريبة من منطقتك، فممكن تروحي لها وتمارسي هي الرياضة اذا انت من الناس اللي بتحبي هي النوعية من الرياضة. اخر برنامج موجود هو برنامج للايميل. وبس هذا كان كل شيء بالنسبة للبرامج الموجودة جوا الايفون. اذا حسيتوا هالفيديو مفيد لا تنسوا تعطوا هالفيديو لايك، خلينا نوصل ل 60,000 لايك. واكتبوا لي تحت في الكومنتات اذا في عندكم برنامج حابين انه او بتنصحوني انه انزله. انا كتير بحب انه دائما اكتشف برامج جديدة، لهيك اكتبوا لي تحت في الكومنتات شو هو البرنامج المفضل لإلكم. وبس ما في شيء تاني احكيه غير انه بحبكم بحجم السماء. بشوفكم الفيديو الجاي. باي.